السلام عليكم. وضعكم لايك للفيديو واشتراككم في القناة تشجيع لنا لمزيد من العطاء والتألق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي الكرام، كل محبي قناة محترفي تربية طيور الزينة. إن شاء الله النهاردة دي تاني حلقة في رمضان. كل عام وأنتم بخير. خلاص أوشك رمضان على الانتهاء وداخلين على العيد. طبعا أسعدني اتصال بعض الإخوة اللي متابعين للقناة، كلهم يعني بيثنوا على القناة. ربنا يبارك فيكم يا رب ويجعل هذا العمل يعني يكون سبب كده في دخول الخير والسرور على قلوبكم جميعا. كلهم بيقول يعني ما تتعطلش بالفيديوهات، ما تأخرش عن الفيديوهات. ربنا يبارك فيكم. إن شاء الله هحاول أوعدكم على ذلك. النهارده معانا حلقة مهمة جدا جدا جدا. طبعا الحلقات اللي فاتت اتكلمنا عن التغذية واتكلمنا على تجهيز العيش البدكي، اتكلمنا على التغذية بجميع أنواعها، الحبوب والأكل الطري والخضار والفاكهة. النهارده هنتكلم على شيء مهم جدا جدا يهم كل هاوي. طبعا ايه الفيتامينات اللي بتتحط للطيور في المية؟ هو لازم نحط للطيور فيتامينات في المية؟ ليه بقى؟ اوقات كتير ممكن تحط فيتامين في الاكل زي مثلا جينسينج، او زي مثلا تحط لهم مثلا زنجبيل او اي حبوب ممكن الطيور مش عايزه تاكلها فما تاكلش، تقعد يوم او اتنين ما تاكلش. فطبعا وانت كده اساسا الحبوب والاكل الطري بتحطه ساعه ساعتين وبتشيله، فمش هينفع تسيبه اكتر من كده خصوصا في الصيف. انما في الشتاء ممكن تشتغل تقعد مثلا 4 ساعات 6 ساعات مفيش مشكله. فاحنا دلوقتي الميه ما يقدرش الطير يستغنى عنها، فانت لو حطيت له فيتامين في الميه هيشرب خصوصا في الجو الحر اللي احنا فيه هيشرب. ايه الفيتامينات اللي بتتحط في الميه؟ عندنا نوعين من الفيتامينات بتتحط في الميه، نوع بيطري ونوع طبيعي. هنتكلم عن البيطري اولا. هنمشي كورس لمدة شهر 4 أسابيع ب4 أنواع دواء اللي هنمشي عليهم خلال الكورس دوت. أول حاجة هنبتدي بالأحماض الأمينية. الأحماض الأمينية يعني كل طير بيحتاج الأحماض للريش والعظم والجسم، لازم أساس الأحماض الأمينية. فأفضل نوع يعني الواحد جربه وشاف معاه نتيجة طيبة جدا كان نوع اسمه جروفيت، معروف ومتداول في السوق، يعني إذا كان السوق المصري أو بره معروف إن شاء الله. جروفيت. طيب بنستخدمه قد إيه؟ بنستخدمه 5 أيام ورا بعض، 5 أيام ورا بعض، ويومين هنحط مية نظيفة. يبقى عندنا جروفيت أول أسبوع هنستخدم 5 أيام ورا بعض ويومين مية نظيفة، يعني بمعنى سبت حد 2 3 4 هنحط جروفيت، خميس وجمعة هيبقى مية نظيفة عشان نقدر نهيئ الجسم اللي احنا هنحط له نوع تاني. تمام؟ طيب هنحط النسبة قد ايه؟ بالنسبة للعصفور الصغير اللي هو الاسترالي او الروز او الفيشر ممكن نحط له من سنتي ل 2 سنتي للتر، من سنتي ل 2 سنتي للتر. طبعا عندنا كوكتيل فيما اكبر، يعني ممكن نحط من 3 ل 4 سنتي للتر الواحد ميه. تمام؟ ده بالنسبه للجرعه. طيب عندنا الاسبوع الثاني هنحط الكالسيوم، والكالسيوم بيشتمل على الاملاح. الكالسيوم بيشتمل على الاملاح، وافضل نوع كالسيوم متداول في السوق اسمه كالفاست. النوع دوت نوع كويس وشفنا فيه نتائج حلوه مع الطيور بالنسبه لعظمه وتكوين البيض وريشه وتكوين العظم والبيض، وعدد البيض كمان بيفرق في عدد البيض، لان بيخلي الكالسيوم كويس مع النتايه. فلما بيكون عندي نتايه صحه كويسه والكالسيوم عندها كويس تقدر تدي عدد بيض. تمام؟ فالكالفاست كويس برضه هنستخدمه 5 أيام ويومين ميه نظيفه. كده عدينا اسبوعين. الاسبوع الثالث هنحط نوع فيتامينات مهم جدا اسمه أ3 د ه. النوع دوت مفيد جدا للطيور، هو غني بالفيتامينات. طبعا
بنحط برضو 5 ايام ويومين ميه نظيفه. طبعا الالف 3 ده له انواع كتير وفي منه انواع كتير، وبالنسبه للنسب اللي هتتحط في الميه كل نوع بيبقى ليه نسب معينه، في ممكن تحط منه نص سنتي، في ممكن تحط سنتي، على حسب نوع المنتج هتبتدي تحط الجرعه بتاعتك. تمام. تيجي بعد كده الاسبوع الرابع عندنا الهيسترونيوم. الهيسترونيوم ده خاص بالخصوبه بالنسبه للذكر، عشان الحيوانات المنويه يبقى فيه خصوبه عنده عاليه. بالنسبه للنتايه عشان عدد البيض، والبيض يبقى معظمه معمر وفيه جنين. فده كان اخر اسبوع. كده كملنا شهر في الفيتامينات اللي هي البيطريه. هيجي بعد كده عايزين نفصل. انا بحب امشي في كورس هعمل البيطري شهر والطبيعي شهرين، وفي ناس بتميل للطبيعي اكتر، وفي ناس ما بتحطش بيطري خالص، وفي ناس بيمشوا بيطري وخلاص. يعني كل واحد على حسب اللي يريحه واللي يشوف فيه نتيجة اكتر مع طيوره. بس طبعا احنا كعرب او كشعب مصري بنميل للحاجة الطبيعية، لان الحاجة الطبيعية صنع الملك، صنع الخالق، فاظن هتبقى حاجة افيد، وزي ما بتفيد جسم الانسان هتفيد جسم الحيوان والطيور. تمام. هنبدأ في النوع اللهم صل على النبي، الانواع الطبيعية. هيبقى اول حاجة معانا هندي عسل ابيض مع طرح نخل. عسل ابيض مع طرح نخل. يبقى العسل الابيض مع طرح النخل. طبعا احنا عارفين فوائد العسل الابيض، يعني احماض امينيه، املاح معدنيه، فيتامينات، مالتي فيتامينات طبيعيه. مش هنتكلم، يكفينا قول النبي صلى الله عليه وسلم الشفاء في 3 وحد منها شربة عسل، فشراب العسل شفاء. فما بالك انت هتدي لطيورك. هنحط 2 معلقتين عسل ابيض على 2 جرام طرح نخل. 2 معلقتين عسل ابيض مع 2 جرام طرح نخل للتر ميه. هنديهم قد ايه؟ 5 ايام ويومين راحه. 5 ايام ويومين راحه. ده بالنسبه للاسبوع الاول. بعد كده هندي نبات المورينجا. نبات المورينجا كلنا سمعنا عنه بفضل الله، في فوائد كتير، في فيتامينات كتير، فيتامين أ وفيتامين ب وفيتامين د وفيتامين ه وفيتامينات كتير. يعني شفت الحاجات الطبيعية سبحانك يا رب فيها حاجات لا تعد ولا تحصى من فوائد الفيتامينات. فعندنا المورينجا. هناخد منقوع المورينجا عشان نوضح كلمة منقوع ديت هتتعمل ازاي. المنقوع المورينجا هناخد معلقة 2 جرام مورينجا، هنحطهم في لتر ميه، هنغليهم او ممكن نعمله الميه مغليه، وبعد كده نحط المعلقتين او ال 2 جرام مورينجا ونغطيه لمده 10 او ربع ساعه، وبعد كده ندوبه ونسيبه ما يهدى ونقدمه للطيور. تمام. يبقى عندنا نوعين، هنغليه ونسيبه لغايه ما يهدى وبعد كده نديله الطيور، او نعمله نقيع اللي هو هنحطه المورينجا وبعد كده نحط عليها الميه المغليه ونغطيها عشان الزيوت الطياره ما تطيرش، وبعد كده اما الميه تهدى نديها للطيور. هنديها قد ايه للطيور؟ برضه 5 ايام ويومين راحه. طبعا كل اللي احنا بنتكلم فيه ده بالجرامات. احنا قلنا 2 جرام طرح نخل، وفي المورينجا قلنا 2 جرام مورينجا. بعد كده برضه هنحطها 5 ايام ويومين راحه. بعد كده عندنا العسل الاسود او دبس التمر. في تلك الحالتين الاثنين مفيدين جدا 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 لصحه الطيور. برضه يعني مش هنعد الفوائد، اللي عايز بقى يدور على الفوائد يعمل بحث فوائد العسل الاسمر او الدبس التمر.
مش هنعد الفوائد، فوائد كثيره ومفيده جدا. احنا بني ادمين لو مشينا على الفيتامينات ديت احنا صحتنا تبقى كويسه، فما بالك انت هتمشي كورس زي دوت لطيورك بفضل الله هيبقى كويس جدا. بالنسبه بقى للعسل او دبس الطمر هنحط 3 سم على اللتر، 3 سم على اللتر. ولو طيور كبيره هنحط من 5 سم ل 7 سم على اللتر، من 5 سم ل 7 سم على اللتر. هنحط 3 ايام ويومين ميه نظيفه، 3 ايام ويومين ميه نظيفه. ده بالنسبه لدبس التمر او لدبس التمر او العسل الاسود. بعد كده هيجي عندنا حاجه مهمه جدا وهو منقوع الزنجبيل. منقوع الزنجبيل برضه هنجيب 2 جرام زنجبيل ونغليهم، يا اما ننقعهم في لتر ميه نغليهم او نحط الزنجبيل نقيع اللي احنا هنحط 2 جرام زنجبيل وبعد كده نحط عليه لتر ميه يكون مغلي وبعد كده نغطيه وبرضه نقدمه للطيور بعد ما تبرد. برضه هنمشي 3 ايام ويومين، 3 ايام ويومين. بكده عندنا دبس التمر وعندنا الزنجبيل 3 ايام ويومين. تمام. عندنا بعد كده منقوع القسط الهندي، منقوع القسط الهندي. وبرضه منقوع القسط الهندي هنعمله زي اللهم صل على النبي، زي الزنجبيل وزي المورينجا، فبرضه دي نفس الطريقه وهنعمله. وبرضه هتكون 3 ايام ويومين، 3 ايام ويومين. في حاجه تانية بقى هتبقى مهمه جدا بالنسبه لتقويه المناعه، عشان العصفور مثلا يكون داخل عليه برد او اي حاجه، عشان نقوي مناعته. حاجه مهمه جدا جدا هيبقى منقوع الثوم بالليمون، منقوع الثوم بالليمون. برضو هنجيب مثلا فصين ثوم ندقهم او نقطعهم مفيش مشكله مع نص ليمونه ونحطهم في لتر ميه ونسيبهم كده مثلا ساعتين او اكثر، بحيث اللي هو يعني الميه تتشرب كويس. وبعد كده نشرب طيورنا. دي برضو هتبقى 3 ايام ويومين. وفي الاخر خالص هيتفضل اخر يومين، اخر يومين دول هنحط 3 سم خل تفاح، 3 سم خل تفاح مع لتر ميه، 3 سم خل تفاح مع لتر الميه. وده عشان يبقى هنغسل بقى الكلى وهننضف الجسم من اي ترسبات من اي حاجه ونبتدي دورتنا الجديده. نمشي على الكورس دوت لمده شهرين بالنسبه للطبيعي، وبالنسبه للبيطري نديله شهر. في ناس بتمشي كده كده، انا عن نفسي بمشي على النظامين اللي هو شهر وشهرين عشان الجسم ما يكتسبش مناعه من حاجه معينه، يقدر يتاقلم على دوت ويتاقلم على دوت والعصفور جسمه يستفاد. ده بالنسبه للفيتامينات اللي بتتحط على الميه، ده حاجه خفيفه حاجه بسيطه. يا رب يكون الموضوع بسيط وسهل بالنسبه لكم. ولو في اي استفسار ممكن حضراتكم تكلموني على الرسائل او اي استفسار. برضو في ناس بتكلمني تتواصل معايا على الواتس، مفيش اي مشكله. يا ريت نشترك في القناه، يا ريت لو في ننشر الفيديو في جروبات طيور الزينه. طبعا الفيديوهين الجايين ان شاء الله هنزلهم بعد العيد، هيبقوا خاصين بمرحله. هو طبعا انا مسجلهم من فتره عشان بس كان في عندي ظروف، فالفيديوهين اللي جايين هيبقى فيه فيديو بيبدأ مراحل تربية البلج الاسترالي من أول اختيار الزوج لحد وضع البيض. ده هيبقى فيديو جايب مرحلة تربية البلج الاسترالي، هيعرفك التزاوج ازاي وايه اللي بيحصل في فترة التزاوج وايه المشاكل اللي هتقابلك في فترة التزاوج. هتشوفوا كل حاجة فيديو عملي والطيور عملي قدامكم، حتى في مرحله التزاوج وايه اللي بيحصل في التزاوج وايه العداء اللي بيحصل للانثى وازاي ندخل ذكر على نتايه او نتايه على ذكر. هنعرف كل دوت في الفيديو اللي جاي ان شاء الله، هيكون بعد العيد. الفيديو اللي بعد منه ازاي نهتم بنظافه العشوش. الفيديوهين دول انا كنت مسجلهم من فتره، فجه وقتهم دلوقتي ان هم ينزلوا ان شاء الله. هنزله لكم بعد العيد. يا رب يكون حاجات بسيطه
وتكون نافعة بالنسبة لكم. كان معاكم أخوكم أحمد علي، والسلام عليكم ورحمة الله.